ما بعرف عمو. شوفي عمو، وين البابا؟ وينه؟ البابا. خلصنا أبو أحمد، حاج نستنى. عمو مين هذا؟ رد علي، حبلك مين هذا؟ هلا هذا أبوك يا ابني، الله يرحمه. سعدة، سعدة يا ما، وين راحت البنت؟ سعدة قومي بنتي قومي. خلينا على الوضع، الله يوفقك. خاف ما ارجع اشوفه. ان شاء الله بدي اجيبك، كل مرة بدي اجيبك. قوم عمو خلينا نمشي. يلا بنتي خلصنا، خلينا نمشي يلا. ما لازم لاقي حل شرحه كل مصرياته. شو هالأبيات؟ كيف حلها بالنملة؟ ما بكون أنا معروف إذا ما شلحتك كل مصرياتك. بسيطة يا بابا، بسيطة. عليكم السلام. لو سمحت ممكن تدليني على بيت رشدي؟ امشي ساوي. الله يعطيك العافية. حاجي ودع شرياني، جدة العمر عباني. أنا حاجي وجع يا شرياني، جدة العمر عباني. شو بك معصب؟ ما في شي. لا في، مبين انك معصب ومزعوج. عم قلك ما في شي، اتركيني بحالي، ضايق خلقي. شو ضايق خلقك؟ معصب وميت معصب، مبين. يخرب بيتك ولك يخرب بيتك، شو انتي بومة غراب؟ عم قلك ما في شي، ما في شي، العمى. بس والله مبينتك معصب، ايه مو على بعضك. لك ما بدك تخلصي؟ ما بدك تسدي بوزك؟ يا قلبي بابا بخلص منك، بابا بخلص من لسانك الطويل. يعذبني اياك يا الله، خلصني منك. يعذبني اياكي. شو سويت لك يا ظالم؟ يعذبني اياكي الهي. كم مرة قلت لك لا تكتري اسئلة؟ شو ما كان ما بتخلوا حدا ينام؟ شو هذا يا؟ رح يجي يوم بيطفس على كندا. شو هذا يا؟ العمى. يعذبني اياكي. مساء الخير. مساء النور. غامضة عيونك. شو مخبي ورا ظهرك؟ عينك بالأول. فتح. شو هذا؟ سنارات؟ لك شو بدك نعملتي العمى؟ العمى شو صار لها؟ لك ارجعي. لك شبك شبك قوم وصلني عن سيرتي ام رشدي. والله ما بنام وما بتغمض لي عين حتى طقاقة طقيق. لك كبري عقلك كبري عقلك، لعلمكم تضلوا هيك. لك عيب عيب، بكفي جكر وغيرة من بعض بقى. العمى ولو؟ لا حبيبي ما حزرت، ما بنام لحتى طقاقة طقيق. تتذكر وقت اشتريت خاتم من سنتين؟ موتتني من كثر ما قهرتني وغاظتني. طيب انا عندي حل، رح اتصل باخي ابو رشدي وعزمه على السهرة، وانت بتلبسي السنارات وبتجاكريها وبتبين الشغلة مو مقصودة، هيك احسن. شو قلتي؟ ماشي بدي اقول له اشوف. طير احمر طير مبرقح، طير احمر طير مبرقح، يا بتجوز يا ببقى بالليل يا عيني بالليل. هاي. الو هلين اخوي ابو معروف. ايه والله حقك علي. إيه ليش لا؟ بنجي 5 دقايق بنكون عندك ان شاء الله. ماشي، ركب الشاي على النار. سلام. قومي تحركي، اخي ابو معروف عازمنا على السهرة. يلا قومي. بس مهلني 5 دقايق لبين ما احط مكياج مشان ما يقولوا اني قاتلة قتلة. تفضل عبد الجديد تفضل. تفضلي. لك اهلين ابو رشدي، والله نور البيت، والله البيت منور باصحابه. اهلا وسهلا سلفتي، شلون غلطتوا وجيتوا لعنا؟ انتو دايما بالبال، بس والله مشاغل. والله من زمان هالقمر ما بان. إيه تسلمي لي حبيبة قلبي. نضل هيك قاعدين؟ قوم اعملي كاسة شاي. يلا تحركي. من عيوني قايمة، عن اذنك سلفتي. اذنك معك. شو وين هالدول؟ ليش ما جبتوها معكم؟ والله يا ابن حماي تركناها نايمة بالبيت. ايه اخي شلونك؟ شلون شغلك؟ والله يا خاي الله مفضل، بس طول ما وراي ام معروف بعمري ما رح صمد ليرة. وليش بقى؟ الله وكيلك يا خاي، بنك بحاله ما بلحق له. لك يخرب بيتها يخرب بيتها، لك شفط مصاري شفط مصاري. اخ الله يجبر مصيبتك. السلامة ميت السلامة، نورتوا البيت. تفضلي سلفتي. تسلم. تفضل ابن حماي. ما بتتخيلش قد مبسوطة بشوفتك. وليه على عمتي شو صار لها؟ سلفتي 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 شو صار لها؟ شو صار لها؟ شو صار لها؟ سلفتي لك ما بعرف ما بعرف، قالت لي 4 من طرحين. سلفتي رشدي شو صار لك؟ رد علي. 4 صاروا 4. مسكينة يا سلفتي، يا حرام يا حرام، أنا ما دخلني ما دخلني. ليش تركتوني بالبيت لحالي نايمة؟ شو ماما شو عملتوا فيا؟ شو؟ ما بكفي من شوي أكلت أكلة من بابا؟ ما فيني شيء، طبت ما فيني شيء، طبت سكتي، طبت طبت طبت. أنا.